إيطاليا من روما، فرع النباتية شوكين. جينا على مطعم Buon Appetito. بسرعة قبل ما انسى اسمه، لانه 5 دقائق بنسى اسمه. المهم احفظوا الاسم وتعوا مع بعض لحتى نذوق الاكل الرومي الايطالي. يعني تفضل. وهلا انا بما انه رحلتي على روما حاليا، ورح نبلش انا وياكم اول شيء ندوق باستا نفة قريدس. ياي مرة بس طيبة. رح ندوق انا وياكم هيدي الفوتوتشيني، بس على هذا هي لها اكيد اسم، لانه الفوتوتشيني بيعملوها شرايط صح؟ فوتوتشيني بيعملوها مع دياي صح؟ بدي ذكر المشاهدين الافاضل انه الفرع الاساسي بالمانيا، وهلا الفرع هون صار بشوكين، على طريق شوكين، يعني ما بتضيعوا. 20 سنة صار له. وتعوا هون بنصور البيتزا يا جماعة. في مجال تأمل القطعة لو سمحت؟ مراسل قناة ايطاليا في شوكين عبد الله عقيل. عن جد اذا اجوا العالم وقدروا قد طيب قال لي، اذا لا بدي يضطر يرجع يجيبني مرة ثانية. Chicken quesadillas، شددوا لي على الاياس، ما في عندهم شيء اسمه 7 Up، فعندهم هيدا المشروب اللي هن عاملينه الحامض مع strawberry، وعندهم هيدا المشروب اللي اسمه تاشا لاشا او شيء مش دوقن معاكم على الهواء مباشرة. عبد الله عقيل من الاتحاد الاوروبي. شو اسمه؟ جواكامولي. جواكامولي. تعال شوفوا الجواكامولي strawberry، ما بعرف مع حامض. يلا باسم خالق الحب نبدا. انا لو ما باخذ مونجارو كنتوا هلا بتشوفوني وكنت تحممت على المحطة. 20 سنة بالمانيا بيلبق له. وهون بدي اذكركم بشغله، انه اسعار الدليفري اللي عنده الدليفري منه فيه، يعني هو اللي عامل الدليفري من قلب المحل، يعني اسعار الدليفري بالتوصيل ارخص من الاسعار اللي انتم بتدفعوها. شغله ثانية حابب اذكركم فيها، اول 50 order بيطلع له بطاطا وبيطلع له بيبسي، يعني اللي انتم شيء بتطلبوه، البطاطا والبيبسي مجانا. وهلا هيدي شو ام همبرجر؟ بايطاليا بياكلوا شيء اسمه ديايه، يعني chicken، انه ما اخترعنا الذرة، هذا الموجود. أناملي أهم من الكفوف، أنا أرقى من الكفوف وأنا أرتب من الكفوف، أنا هيك بعرف صور، أنا عايش على طبيعتي وأنا مش مزيف ولا مغرم من هون. دقوا بتدش وبتشيتكم بتشيل الجوزة من مقبعة، عرفتوا؟ مثل ما بتكونوا بالبيت كونوا برا. جكارة فيكم ما عادش بدي دوقها، عجبكم عجبكم، ما عجبكم احضروا، هيدا المطعم وهيدا الموجود فيه، أكله كتير طيب، عجبكم تعوا، ما عجبكم ضراب الطبل، آخر همي صراحة إذا بتجوا أو ما بتجوا. اللي عندي قلته، أكثر من هيك ما في. صح. هون في عندنا عرض هو عامله، هذا العرض ببلش من هلا، من تاريخ اللي بينزل الفيديو للتاريخ اللي بتشوفوه انتم فيه، okay؟ المطعم كتير طيب وبيستحق انه ندعمه. اي شيء بتطلبوه من هودي السندويشات اللي عليهم سمسم من فوق مع بطاطا ومع شيء، يطلع لكم معه بطاطا وبيبسي، تطلبوهم ب 6 5 دولار، 5 ولا 6؟ 5 دولار، يعني هيدي وبيبسي بتطلبوها ب 5 دولار. عجبكم العرض؟ اطلبوا، اذا ما عجبكم العرض مجدرة حمراء اللي ترقعكم وتنفعكم. عبد الله عقيل من شوكين جنوب لبنان.